سلام حبيباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo. الى اول مرة كتشوفوا القناة ولا الفيديو ديالي، ما تنساوش تشتركوا بالضغط على الزر الاحمر اسفل الفيديو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد كنزلو، وما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق ديالكم. اليوم جيت لكم فيديو جديدة كيف العاده. اليوم الفيديو غتكون عبارة عن vlog، غادي نشارك معكم شنو دوزت في نهاري. اول حاجة غادي نبدا لكم بالفطور. صايبت بانكيك بالشوفان والبنان، صحي وكيجي رائع ولذيذ، وحتى المكونات ديالو بسيطه. المهم بلا ما نطول عليكم، دوزو دابا la vidéo، فرجه ممتعه. ودابا غادي نوريكم المقادير اللي غادي نحتاجو البانكيك بالشوفان والموز ولا البنان. صراحة كيجي رائع، بنين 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 بزاف، لذيذ لواحد الدرجة كبيرة وسهل في التحضير ديالو. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو هنا جوج بنانات صغار ولا موزات. الا كانت عندكم بنانه كبيرة اكتفيو بها. هنا عندي الشوفان اللي وريتكم كيفاش طحنتو عادي في الطحانه اللي عندكم في الدار، يمكن لكم تشريوه مطحون جاهز. هنا عندي جوج كيسان، نفس الكاس اللي كنعبر به، اللي عبرت به الشوفان هو اللي غنعبر به كاس ونصف ديال الحليب بارد عادي. عندي هنا 3 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده. عندي هنا القليل من الملح والقليل من القرفه. عندي هنا بيضة تكون بحرارة الغرفة، sachet ديال السكر vanillé، معلقه صغيرة ديال ال baking powder ولا الخميره الكيميائية، وعندي هنا 3 ديال المعالق كبار ديال الزيت النباتية. ودابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. بالنسبة للطريقة راه سهلة. غادي نجيب هنا الكاس ديال المولينكس، غنبدا بالسوائل هما الاولين غادي نضيفهم. غادي نضيف الزيت، غنضيف الحليب، غادي نضيف هادوك جوج موزات، غنضيف القليل من القرفه، واحد القبيصه صغيرة ديال الملح. راه غنخلي لكم المكونات في صندوق الوصف. غادي نضيف 3 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده، غادي نضيف بيضة، sachet ديال السكر vanillé، غنضيفو معلقه صغيرة ديال ال baking powder ولا الخميره الكيميائية، وغادي نضيفو هذاك الشوفان ولا الخرطال اللي طحنا جوج كيسان. وغادي ندوز دابا باش نطيب البانكيك ديالي. هنا راه الخليط ديالي واجد، ما كنخليه لا يخمر لا والو، مباشرة كنطيبو، ما زعما ما كنخليهش يرتاح. غادي تسخن المقله ديالي شوية. الا كانت عندكم مقلة كتلصق يمكن لكم ديروا شوية ديال الزبدة. شفتوهم البنات راه كيتنفخوا، يبانوا لكم تيتنفخوا من داك الوسط. هاي الكمية اللي خرجت ليا، هذاك المقادير اللي عطيتكم خرجوا ليا هنا 4، هنا 4 كبار يمكن لكم تصغروهم، وواحدة صغيرة يمكن لكم ديروهم في هذا القياس ولا صغر منه، غتعطيكم كمية اكثر. ويمكن لكم تقدموهم مع العسل ولا شوكولا. انا غندير معاهم شوية ديال الشوكولا. من بعد الفطور جمعت الدار دغيا، ومهم بقيت غير من هنا لهنا جمع هادي قد هادي حتى وصلت الوقيته ديال الغدا، وخرجنا تغدينا في KFC. صراحة تشهيت وشحال هذا ما كليتو. خدينا واحد ال menu family شي حاجة كتسمى ما عقلتش عليها بالضبط. المهم كيدير 99 درهم، ولا خديتو مع ال dessert ديالو كيتقام عليكم ب 153 درهم. المهم ديال 2 personnes، يعني جوج ديال الناس. من بعد الغدا مشيت لمروه، قلت نجيب فيها واحد الطويره نشوف شنو جا جديد. صراحة عندهم بزاف حويجات زوينين. المهم صورت لكم شي لقطات باش نتوما تفججوا معايا شوية. ومن بعد مشيت للكتايه، حتى هي جبت فيها دويره، شفت شنو جابو جديد. وهنا كتسالي la vidéo ديالي. كنتمنى الفيديو اللي قدمت لكم اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، تشجعوني ب les likes والتعاليق ديالكم. تسناوني في فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو ليا فراسكم، السلام عليكم.